شو عندي وشو ما عندي، الحمد لله. انا هاي الناس مكتفية يعني. يقولون. اي ادري. انا قلت لهم. بس انا ما عندي يعني ما عندي، لا اسمعوا، ما عندي هالنقص حتى اقول انه والله انا عندي هيك وانا عندي، والله العظيم ما عندي. انا بس اعمل انجاز بفتخر. إيه، كملي. بأزنخ. كملي كملي كملي. ايه. كملي. بس يكون عندي انجاز بفتخر فيه وبصورة، بس غير هيك اني اقول انا عندي وانا يعني عندي ما عندك شركة مال انتاج الدجاج؟ لا. لا لا لا. والله بشركات انتاج دجاج ما عندي. الدجاج يخلق ما يقال. ينتج. يقال اعطيني حتى اكل. إيه. يقال ان محمود ماهر متزوج، عنده اطفال اثنين. هذا الشيء صحيح؟ عندك اطفال اثنين؟ شو اسمهم اول شيء؟ اساميهم، وين اساميهم؟ علي. ايه. okay. معلش، خلنا انت صورنا من هون. ايه. نعم. نرجع، زين. من هاي. اول شيء انا ما سمعت بحياتي بهالاشاعه، انت منين جايبها هاي تبع انت شو ليش علاقة؟ شو عجيب. لا، منين جايبها؟ انا متزوج فيها. انت متزوج قال. من زمان. ولا عندك إيه. ولا خلص، العلاقة قديمه، علاقة سابقه، وصفت انت بعد، خلاص طلقتها. لا لا، خلص. اسماء الاطفال، اسماء الاطفال، شو بدك؟ عباس. خلاص. عباس. بعد ماضي ماضي انسان ماضي، هذا الشيء ماضي راح. ماضي ماضي. إيه. okay. طيب يلا. اشاعة لا لا. غلط. بيصدقوا، لا يا مش جماعه، لا لا. تصدقوا. تصدقوا بالشرف. هذا قطايف. ها طيب. شو اسمها عندكم؟ زختوره. سوي لي زقطوره. شو اسمها عندكم؟ احنا ما عندنا هاي الحركات. شلون؟ احنا عندنا سمبوسة ذيك. المقليه. احنا نسميها لا، غلط يا سمبوسه. بيسو كثير. الجماعة خربوا، احنا عندنا بالعراق، احنا عندنا إيه. هاي. هدول يعني هيك. احنا بالعراق عندنا هاي.